الوصفة ديال اليوم ان شاء الله غادي نحضر لكم هاد les cigares بالبطاطا والطون، غادي تحتاجوهم ان شاء الله بزاف في المائدة الرمضانيه، سهلين ولذاذ والمذاق غير يا عين. اول حاجة كنشدو بطاطا كنسلقوها وكنمعسوها مزيان، من بعد كنجيبو مقلة كنديرو فيها شوية ديال الزيت وكنشحروا البصيله مزيان حتى كتكراميليزا. من بعد كنضيفوها على البطاطا اللي déjà معسناها، كنضيفو شوية ديال الزيتون مقطع، قزبر ومعدنوس، طون، الفروماج انواع اللي متوفر عندنا نستعملوه، الملحة، البزار وشوية ديال الثومه بودر. كنخلطوا كلشي مزيان وها الحشوه ديالنا واجدة. من بعد كنجيبوا الورقة اللي غنديروا فيها الحشوه، كنسرحوها مزيان وكنجيبوا شي morceau ولا شي tranche ديال الفروماج، كنجمعوها على هذا الشكل، على شكل des cigares كيف ما كتشوفوا، وكنسدوا عليه بال force والماء، وها les cigares ديالنا واجدين. من بعد كنقليوهم ولا كنديروا في الفران اللي بغينا. ملي كيتحمروا شوية كنقلبوهم، ومني كيطيبوا كنحيدوهم وكنسقطروهم من الزيت ضروري. وها les cigares ديال البطاطا والطون هما واجدين، ساهلين بزاف، غادي نحتاجهم ان شاء الله بزاف في المائدة الرمضانيه. كنتمنى ان الوصفة نالت الاعجاب ديالكم، وبالصحه والعافية.